Alors البنات، جبت لكم مختصر اللي واش درنا في ال live تاع اليوم. كاينه قندورة الحنة هذه للبيع، مستعملة، ملبوسه مرة واحدة فقط. كاينه la robe soirée هذه جديدة بها ب la traîne تاعها بالساتان، نحط لكم la photo تاعها ملبوسه الا هنا. كاين هذه في جديد وفي المستعمل في زوج، ال rouge ال bordeaux كيف كيف، كاين جديد وكاين مستعمل للبيع وكاين للكرا bien sûr. كاينه هذه البنات مستعملة نظيفه، ال blanc هذه ب900 فقط، نظيفه، كانكم نظيفة نظيفه، تبان جديده، تبان جات من la vitrine. La robe تاع دبي هذه راهي ب3 ملايين، نظيفة، ما فيها حتى défaut نهائيا، وكاينة في جديد ثاني دير 8.5. La robe rouge هذه ثاني كاينة جديدة ماشي مستعملة، دير 1500. الغوج تاعها راهو شباب، juste دايرة ring light جا شوية flashy. كاينة ال gris هذه مستعملة ب900، نظيفة bien sûr، وفيها ال crevette وال rouge ثاني ال gris هذيك. هذه ال crevette normalement تباعت. كاين الشاوي هذا في جديد 6 ملايين و900، مستعمل نظيف يدير 3، مخدوم بالقطعة الحرة البنات المخيرة. Voilà، ها نوريه لكم l'accessoire ماهوش معاه البنات، juste معلق معاه برك. كاين هذا البدرون في جديد البنات يدير 8 ملايين و900، بالقطيفة allemand، جاي corsage من داخل ومعاه البرنوس نتاعو. ال rose fuchsia ثاني راهو للبيع وكاين فيهم الكرا ثاني. كاينه هذه مستعملة نظيفة البنات، وحده برك، دير 2 ملايين ونص، برومو، مستعملة نظيفة، وجديدة دير 8.5، كاين جديدة ثاني. كاين ال karakul rouge هذا راهو مستعمل نظيف ثاني، اللي تحب تديه البنات ترسلني، دوك نحط لكم تصويرته ثاني، ملبوس بالكنتيل تاع الهند مخدوم. كاين ثاني البدرون هذا ال blanc cassé في المستعمل نظيف البنات، اللي جاتهم غالية 9 ملايين ونص، راهو كاين مستعمل نظيف في ال royal تاع الهند ثاني هذا كما راكم تشوفوا. نحط لكم الصور تاعهم ملبوسين، ورجاء البنات يراسلوني غير المهتمات فقط واللي يعرفوا قيمة السلعه، et merci.